السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. This is أحمد عدلي. Welcome to my channel إنجليزي تجريبي لغات. In this video هنشتغل على punctuation marks، علامات الترقيم. لازم كويس جدا في الرايتنج تعرف إنك how to use punctuation marks correctly. في الفيديو بتاعنا النهاردة أول حاجة هنتكلم عنها يعني إيه punctuation marks. What punctuation marks are. Number 2. Why do we need them. إيه اللي بيخلينا محتاجين ال punctuation marks in English language. Number 3. هنتعلم مع بعض how to use them correctly، ازاي ممكن نستخدمهم بشكل صحيح. وزي كالعادة بنختم الفيديو بسمري او ملخص سريع على كل ال punctuation marks. اول حاجة يعني ايه punctuation marks؟ ال punctuation marks are symbols، مجموعة من الرموز that are used to structure، بنستخدمها علشان ننظم and organize writing. ال punctuation marks are symbols that are used to structure and organize writings، وممكن تساعدنا ان احنا to emphasize a certain meaning. يعني في بعض punctuation marks بنستخدمها علشان نأكد على جزء معين من الجملة. يعني كده ممكن نلخص ونقول ان punctuation marks are symbols بنستخدمها في writing علشان to organize our writing. Number 2. Why we need punctuation marks. ايه اللي بيخلينا نحتاجهم؟ طبعا without punctuation marks هيبقى صعب جدا ان احنا to understand the meaning او written language، وممكن يحصل confusion او ان انا ما اقدرش افهم كويس انت عايز ايه. Let's look at this example. شايف المثال ده؟ Number 1 بيقول لك let's eat grandpa. Let's eat grandpa. هنا معناها بدون الكاما ان احنا يلا ناكل grandpa، يعني هو الاكل بتاعنا. لكن number 2 لما بيقول let's eat كاما grandpa، let's eat grandpa، هنا معناها يلا ناكل يا grandpa. يبقى فايدة ال punctuation marks ان هي بتمنع الكونفيوجن، بتمنع عدم فهم اي تكست مكتوب بشكل معين في امثله كتيره جدا جدا جدا. البنكتويشن ماركس عددها تقريبا 14 punctuation marks، هنتكلم عليهم خلال الفيديو بتاعنا النهارده، زي الفول ستوب والكاما والابوستروفي والاكسكليميشن مارك والكويشن مارك والهايفن والداش. هنتكلم عن الحاجات دي كلها، بس يلا كده ركز معايا وتعالى نبدا نمبر 1 بالفول ستوب. الفول ستوب زي ما انتم شايفين النقطه دي بتتقال في الامريكان انجلش فول ستوب او بيقولوها البيريد. يعني في البريتش انجلش بنقول عليها فول ستوب، لكن في الامريكان انجلش بنقول عليها البيريد. اول حاجه او اول سؤال تساله لنفسك، when do we use a full stop. احنا بنستخدم الفول ستوب في نهايه الفول سنتنس لما يكون عندنا جمله كامله and it gives a complete thought وبتدينا فكره كامله، بنستخدم الفول ستوب. For example, I got up early. I got up early دي جمله كامله بتديني فكره كامله، ففي الحاله دي استخدمنا a full stop. I will go home. I will go home طبعا دي جملة كاملة وبتدينا فكرة كاملة. كافة أنواع الجمل ممكن أقول although the train was late، على الرغم من القطار كان متأخرا، we arrived on time. لاحظ إن إحنا فين هنا استخدمنا الفول ستوب. الجملة دي اسمها a complex sentence أو الجملة المركبة. although we were late أو although the train was late we arrived on time. although the train was late أنا هنا ما قدرتش أستخدم a full stop. ليه؟ لأن أنا عندي جملة كاملة فيها subject وفيها verb. The train was late، لكن هنا I didn't give me a complete thought، ما ادتنيش فكرة كاملة، عشان كده محتاج أكمل بعدها. Although the train was late we arrived on time. فاللي تمم المعنى هي الجملة الثانية الindependent clause أو الجملة اللي جت بعد although the train was late we arrived on time. هنا استخدمنا الفول ستوب. يبقى أول حاجة استخدم الفول ستوب with a full sentence that gives you a complete thought أو فكرة كاملة. برضو بنستخدم الفول ستوب أو البيريد في نهاية بعض abbreviations، بعض الاختصارات زي AM و PM. I get up at 6 AM. I get up at 6 AM الاختصارات. وفي بعض طبعا البريتش انجلش مش بيستخدموها في الاختصارات زي AM و PM، فانت ممكن تلاقي احيانا مكتوبه A فول ستوب M فول ستوب، لكن احيانا مش بنستخدمها، مفيش مشكله. كمان نمبر 3 بنستخدم الفول ستوب بعد التايتلز. تايتلز زي This is Mr. Ahmed. This is Dr. Thomas. This is Mrs. Susan. كمان نمبر 4 بنستخدم الفول ستوب بعد كلمات زي Hi, Goodbye, Alright، كلها بنستخدم معاها الفول ستوب. يبقى كده اتكلمنا عن 4 uses of the full stop أو البيريد. Number 1 at the end of a full sentence. Number 2 with some abbreviations بعض الاختصارات.
Number 3 بنستخدمها بعد التايتلز زي مستر وميسز ودكتور. واخر حاجه بنستخدمها بعد كلمات زي goodbye وهاي ورايت. Number 2 تعال نتكلم عن الكاما. وانا عايزك تجمد معايا شويه في الكاما لان الكاما is a major player. من اهم البنكتويشن ماركس اللي موجوده في اللغه الانجليزيه هي الكاما. والكاما احنا بنقسمها لثلاث انواع. اول حاجه هنتكلم عنها الlisting كاما. قول كده معايا الlisting كاما. من اسمها كده بنستخدمها فين؟ بنستخدمها في الليست. لما تروح تعمل شوبينج ومامي تقول لك هات لي 1 2 3 4 5 بين الايتمز دي بنستخدم كاما. For dinner I had soup, fish, chicken, dessert and coffee. For dinner I had soup, fish, chicken, dessert and coffee. طبعا كل الايتمز اللي موجوده في الليست بنفصلها بالكاما ما عدا اخر 2 بنحطهم بين and. زمان كنا بنستخدم and بس بعد كده ابتدينا نستخدم الكاما واخر 2 ايتمز بس بنستخدم بينهم and. اسمها ايه يا شباب؟ قول كده معايا اسمها الlisting كاما. الlisting كاما بنستخدمها خلي بالك في الليستس. ممكن الليست دي تبقى phrases يعني مش لازم تبقى كلمه واحده coffee, vegetable, meat. لا ممكن تبقى phrases. Look at this example. We spent our time relaxing on the beach. احنا قضينا وقتنا relaxing on the beach, swimming in the sea and drinking coffee in the seaside cafes. احنا قضينا وقتنا ازاي؟ اول عنصر في الليست عندنا relaxing on the beach. Relaxing on the beach this is a phrase. دي يعتبر عبارة. Swimming in the sea ده الايتم التاني في الليست بتاعتي and drinking coffee in the seaside. يبقى نخلي بالنا الليست بتاعتي ممكن تبقى one word وممكن تبقى phrases وممكن تبقى clauses. يعني clause لو انت فاكر subject and verb يعني جملة كاملة. I met Harry. We went for a swim together and afterwards Harry went home. الليست بتاعتي هنا فيها جملة كاملة. أول واحدة I met Harry, comma, we went for a swim together and afterwards Harry went home. فخلي بالك وانت بتستخدم الليستنج كاما من اسمها كده الليستنج كاما ممكن الليست بتاعتي تبقى فيها words وممكن تبقى فيها phrases أو عبارات زي الverb plus ing وممكن تبقى clauses أو الجمل كاملة. دي أول كاما. Number 2 هنتكلم عن joining comma. Joining comma. Joining comma. Let's look at this example. احنا اخذنا في انواع السنتنسز في نوع من الجمل اسمه الكومباوند سنتنس او الجمله المركبه. والكومباوند سنتنس هم عباره عن جملتين independent يعني كل واحده بتدي complete thought او فكره كامله بينهم رابط من الفان بويز زي مثلا for ونور وand وso وبut وyet. قبل الروابط دي لازم نستخدم الكاما. We were tired and we really didn't feel like going anywhere. We were tired دي جملة كاملة كما استخدمت and هنا كرابط اسمه a coordinating conjunction أو احنا بنسميهم الفان بويز for or nor عندنا but وعندنا or وفي yet وفي so كلهم دول بيجي قبلهم كاما. example كمان you leave now or I will call the police. الجملة دي لو انت ما حضرتش معنا الكلاس بتاع انواع السنتنسز هي دي اسمها a compound sentence. compound sentence هي جملة او جملتين فيهم two complete thoughts او جملتين مستقلتين كل واحدة ليها معنى وبينهم رابط في النص. طيب يا مستر لو شلت الرابط يعني لو شلت and و but و so هستخدم الكاما؟ لا ما تستخدمش الكاما. هنستخدم حاجة اسمها semicolon. semicolon وهتكلم عنها بعدين. ده تاني نوع من الكاماز يا شباب اسمه الجوينينج كاما. احنا خدنا الليسنينج كاما الجوينينج كاما. تعال نكمل كلامنا عن الجوينينج كاما. كمان بنستخدمها مع two sentences او التاني two sentences with a linking word زي for و as و so و yet. طيب تعال نشوف السؤال ده which sentence is correct. عندك 3 جمل عايزين نختار الصحيحة. احنا خدنا الليسنينج كاما واخدنا الجوينينج كاما. He seemed nice but he was not أو he just wasn't my type. هو شكله كويس لكن مش من نوع الناس اللي بحبها. 2. I applied for the job. I really hope I get it. I applied for the job. I really hope I get it. Number 3. Dad works as an engineer but mom works as a teacher. Which one is correct?
الإجابة طبعا هتبقى number 1. number 1 أنا عندي 2 sentences وبينهم واحد من الفان بويز but وجبت قبله كاما. number 2 أنا استخدمت الكاما من غير ما استخدم coordinating conjunction أو الرابط بتاعي. number 3 أنا استخدمت الرابط لكن ما استخدمتش الكاما. يبقى طبعا number 1 هي الإجابة الصحيحة. ركز معايا يا صديقي، تعال نروح مع بعض للنوع الثالث من الكاما اسمه البراكتين كاما. بس خلينا أفكرك بأول نوعين، اللاستين كاما، الجوينين كاما، وكمان البراكتين كاما. البراكتين كاما دي ليها وظيفة إن هي تفصل النون essential information. أحيانا الجملة بتاعتي بيبقى فيها جزء إضافي، يعني بدي معلومة إضافية، أنا بفصل الجزء ده عن طريق البراكتين كاما. Let's look at this example. My cousin who lives in Hong Kong is a teacher. My cousin who lives in Hong Kong is a teacher. تعال نشوف ال relative clause who lives in Hong Kong دي اسمها a relative clause. طيب نشيلها من الجملة بتاعتنا my cousin is a teacher. إذا وجود ال relative clause who lives in Hong Kong دي تعتبر حاجة extra، بضيف معلومة إضافية. عشان كده أنا استخدمت البراكتين كاما عشان افصل النون essential information. وانتوا شايفين ان احنا استخدمنا 2 كاماز لان المعلومه الاضافيه جت فين؟ جت في النص. ممكن تيجي في الاخر he told me that he wanted to quit and become a painter. هو قال لي انه عايز يسيب شغله ويبقى نقاش which surprised me. يا ترى which surprised me هنا اساسيه للمعنى؟ لا، دي بتدي معلومه اضافيه مش اكتر، انا ممكن اشيلها. عشان كده انا فصلتها، استخدمت براكتين كاما. يبقى اول استخدام للبراكتين كاما ان احنا to separate الاكسترا information. بس المعلومه دي لو هي ضروريه it's necessary for the meaning of the whole sentence، في الحاله دي مش هقدر استخدم الكاما. من استخدامات البراكتين كاما احيانا الجمله بتبدا بادفيرب، زي مثلا luckily he was not أو she was not injured. luckily fortunately معناها لحسن الحظ، فصلتها بالبراكتين كاما. surprisingly the item is available there. surprisingly the item is available there. طبعا لما الجملة بتاعتي بتبدأ بالادفيرب في الحالة دي بفصله بالبراكتين كاما. استخدامات البراكتين كاما كمان after an independent clause. لو انتوا فاكرين احنا كنا اتكلمنا عن نوع من السنتنسز اسمه a complex sentence. لو انت بتتفرج علينا لاول مره انا هسيب لك الفيديو في الديسكربشن بحيث تتذاكر انواع الجمل. احنا قلنا في جمله simple، ولسه من شويه اتكلمنا عن الجمله الكومباوند اللي بنستخدم فيها الرابط الفاد بويز والكاما. في عندنا جمله اسمها complex. الجمله الكومبلكس دي زي before he left he had finished his work. الجمله دي عباره عن ايه؟ عن جمله dependent، يعني جمله ما ينفعش او جمله كامله لكن مش بتدي فكره كامله، وبعدها جمله بتدي فكره كامله. بعد الجمله dependent الاولانيه اللي هي before he left بنستخدم الكاما، ودي اسمها الكومبلكس sentence. بتبدا بsubordinate conjunction رابط زي after و before و as soon as و when. بعد كده جمله dependent clause، ايوه جمله كامله لكن ما ينفعش تقف لوحدها، مش بتدي فكره كامله، ونستخدم بعدها كاما. يبقى كده البراكتنج بتيجي فين؟ في النون essential information. نمبر 2 البراكتنج كمان بنستخدمها في الكومبلكس سنتنس بعد الاندبندنت كلاس. ومن اشهر الجمل الكومبلكس هي جمله if you do that again I will kick you out. ففي الحاله دي هنقول if you do that again comma I will kick you out. مثال كمان while I was going to school. ينفع هنا احط فول ستوب؟ لا، وانا رايح المدرسه ايه اللي حصل؟ أنا هنا عايز أكمل، يبقى في هنا هنستخدم كاما. I saw a terrible accident. While I was going to school I saw a terrible accident. وأنا رايح المدرسة شفت حادثة رهيبة جدا جدا جدا. يبقى كده احنا بنتكلم عن البراكتين كاما. أول حاجة النون essential information، المعلومة الإضافية اللي بتيجي في النص أو بتيجي في الآخر، وكمان بنستخدمها بعد الديبندنت كلاس لو انت مش عاجبك الديبندنت كلاس، او الجمله الكومبلكس اللي هي بتبدا بافتر ووين واف ووايل واس سون از وكل السبوردينيت كونجنكشنز او الروابط دي كلها. طبعا الليستنج كاما ممكن الجمله بتاعتي تبدا بالفيرب بلس ing. having done his work he went home. having done his work he went home. هي اصل الجمله بتقول بعد ما خلص شغله هو روح البيت. ممكن نشيل after وهي ونحاول had تبقى having done his work he went home. على فكرة ده برضو مثال للجملة الكومبلكس. برضو بعد having done his work بنستخدم الكاما. ممكن الجملة تبدأ بالpast participle أو التصريف الثالث.
injured in the accident he was taken to hospital. injured in the hospital he was taken to hospital. ودي على فكرة برضو مثال للجملة الكومبلكس. أصلها إيه يا شباب؟ أصلها when he was injured he was taken. أنا شلت when he طبعا واستخدمت ال past participle injured in the accident he was taken to hospital. ممكن الجملة بتاعتي تبدأ ب to plus الانفينيتيف. To win the game you must train hard. ثانوية عامة دي لعبة، عشان تفوز باللعبة دي you must train hard. درب نفسك وخليك hungry جعان لكل معلومة من المعلومات. واحنا هنا بنتكلم عن ايه يا شباب؟ بنتكلم عن البراكتنج كاما. اتكلمنا عن الليستنج كاما، اتكلمنا عن الجوينينج كاما، ودلوقتي بنتكلم عن البراكتنج كاما. الكاما برضو ممكن استخدمها في الكويشن تاج. مش عارف يعني ايه كويشن تاج؟ Hey Ahmed visits his uncle once a week doesn't he? Ahmed visits his uncle once a week doesn't he? He's crazy isn't he? ده الكويشن تاج او السؤال المزيل اللي بيجي في نهاية الجملة. برضو قبله اديله الكاما. ممكن نستخدم كاما بعد المنادى. علي you have to come now. علي كاما you have to come now. أو ممكن لو جه في الآخر you have to come now علي. you have to come now علي. يبقى كده في question tag، وكمان بعد أو قبل الشخص اللي احنا بنكلمه، حسب لو جه في الأول يبقى بعده، لو جت في الآخر يبقى قبله. البراكتنج كاما برضه بنستخدمها في الدايركت سبيتش. عارفين الكوتيشن؟ الاقتباس اللي احنا لما بنحب ناخد كلام حد، بس ركز معايا في البنكشويشن بتاع الدايركت سبيتش. فعل القول ممكن يجي في الأول she said. لو جه في الأول هنحط بعده كاما ونفتح السبيتش ماركس. I was in London last year ونحط فول ستوب ونقفل. ممكن نقفل ونحط فول ستوب بره، مفيش مشكلة. يبقى فعل القول اللي جاوا في الأول she said بنستخدم الكاما ونفتح السبيتش ماركس ونقول I was أو الكلام اللي اتقال I was in London last year ونقفل السبيتش ماركس ونحط الفول ستوب. طيب لو فعل القول جه في الآخر، يعني هي قالت I was in London last year، هنا بقى هنحط الكاما لأن الجملة ما انتهتش. فعل القول ده تابع الجملة كلها، ونقفل السبيتش ماركس ونقول she said ونحط فول ستوب. شوف الفرق؟ she said كاما I was in London last week نقفل فول ستوب. أو I was in London last week ونحط الكاما، بعد كده she said في الآخر، ودي تعتبر براكتنج كاما. البراكتنج كاما ممكن نستخدمها في الديتس. لما نيجي ندي a full date أو تاريخ كامل January 7th 7 يناير كاما 2019 was the happiest day in my life. ده أسعد يوم في حياتي. طبعا أصدقائي ومتابعيني عارفين إن ربنا رزقني بمالك وملكة. My kids January 7th 2019 was the happiest day in my life. يبقى برضه بنستخدم الكاما in a full date تاريخ بالكامل، خاصة بين اليوم وكمان السنة. لو انت حابب تقول لعنوانك الادرسز، انا عايش في سان فرانسيسكو كاليفورنيا the United States of America. لا مش انا، انت يعني. سان فرانسيسكو كاليفورنيا في الفول ادرس او في العنوان الكامل بنستخدم برضه في كاما. تهت مني؟ حاضر هعيد لك تاني. انا قلت لك ان احنا عندنا 3 انواع من الكاماز. اول نوع اسمه الليستنج كاما، وده بيجي فين؟ بيجي طبعا في الليستس. نمبر 2 اتكلمنا عن الجويننج كاما، وده بيجي بعد مجموعه من الروابط اسمها الفان بويز for or nor and وyet وso، كل دي اسمها الفان بويز. طيب نمبر 3 النوع الثالث اسمه البراكتنج كاما، وده بنستخدمه اكبر استخدامه في حاجتين: المعلومه الاضافيه non essential information لو جت في النص او جت في الاخر. نمبر 2 بنستخدمه في الكومبلكس سنتنس زي جمله if you do that again comma I will kick you out، او بنستخدمه في الجمله اللي بتبدا بروابط زي after when و as soon as while. كل دول اسمهم subordinate conjunctions، بيجي بعدهم جمله dependent clause وتاخد كاما بعدها. ممكن نستخدمه بعد مثلا في الديتس، وبنستخدمه في الادرسز، ممكن نستخدمه بعد الكلمات زي yes و no و please، برضه دي كلها استخدامات الكاما. يلا ننتقل يا اصدقائي على نمبر 3. اسمها ايه؟ اسمها الكولن. الكولن هي شبه نقطتين كده فوق بعض. بنستخدمها امتى؟ to introduce a list. ثواني يا مستر، انت قلت لي في الليست عشان نفصل الايتمز بنستخدم الكاما. لا مش بنستخدم الكاما، ركز، اسمها الليستنج كاما. امال ايه تاني؟ قبل الليست يا شباب بنستخدم الكولن. For example he needs the following، هو محتاج التالي. حط يلا الكولن paints
brushes, some water and a piece of clothes. يبقى في بداية الليست نحط colon. جوه الليست نفسها نستخدم الكوما. Number 2, to introduce a specific example. لو أنا حابب أدي مثال معين أنا بقول there is just one rule here. دايما بقول لطلابي احنا عندنا قاعدة واحدة هنا في الكلاس. colon do everything I tell you. There is just one rule here. في قاعدة واحدة هنا. أنا اتكلمت هنا بشكل عام وأديت مثال على القاعدة دي do everything I tell you. أوكي؟ ده بالنسبة بنقول في العربي تفصيل بعد إجمال. يعني أنا بقول مستر أحمد has got many مثلا good features أو مستر أحمد has got many qualities عنده صفات حلوة كتيرة جدا وهعمل الكولن وأقول he's inspiring he's encouraging مشجع ملهم. يبقى لما تحب تدي مثال على حاجة general أو حاجة عامة وتدي مثال بعدها استخدم الكولن. أوكي؟ الكولن كمان بنستخدمها to show proportion في ratio النسبة والتناسب. The ratio of boys and to girls in the group is 2 to 1. 2 colon 1. لو انت عايز تقول النسبة والتناسب يعني 2 to girls لكل ولد أو عدد البنات مثلا أو عدد الأولاد ضعف عدد البنات دي اسمها ratio أو proportion. برضو بنستخدم الكولن في الوقت between minutes and hours. احنا دايما بنشوف على ساعات الديجيتال 10 colon 30. نلخص الكولن حاضر. احنا قلنا اول حاجة في بداية الليست بنستخدم الكولن. نمبر 2 لو انا قلت حاجة بشكل عام بحاجة جنرال وبعد كده اديت عليها مثال انا بقول there is only one thing left. there is only one thing left في حاجة واحدة بس هي المتبقية لنا. كولن ايه هي؟ hope الامل ان احنا نتمسك بالامل وان ربنا ان شاء الله سبحانه وتعالى هيوفقنا. there is only one thing left colon hope. بنستخدمها في الريشيو او البروبورشن في النسبه والتناسب. نمبر 3 بنستخدمها في الساعه بين الاورز والمينتس وهكذا. دي استخدامات الكولن. تعال خد سؤال عشان ما تنامش مني. عايزين نستخدم الكولن. Many jobs interest me. Teaching, writing, editing and social work. في وظائف كتيرة جدا عجباني. لو حبيت في الجملة دي many jobs interest me, teaching, writing, editing and social work. عايز اضيف الكولن. يا ترى هتيجي فين؟ افكرك حاضر. احنا قلنا الكولن بتيجي في بداية الليست والليستة بتاعتي بتبدأ منين؟ ركز معايا. الليستة بتاعتي بتبدأ من أول الوظائف اللي عجباني teaching, writing, editing. يبقى إذا هنختار A job interest, B interest me, C me teaching. الإجابة طبعا هتبقى me و teaching لأن بداية الليستة عندنا بتبدأ من أول teaching, writing, editing and social work. ده سؤال سريع على الكولن. نمبر 4 يا أصحابي هنتكلم عن السيمي كولن. أنا جبت سيرتها كده بسرعة وأنا بتكلم عن الكاما خاصة الجويننج كاما اللي هي بتيجي مع الروابط زي and و but و for و so. السيمي كولن أول استخداماتها جملتين بيتكلموا عن نفس الموضوع بس جملتين independent يعني جملتين مستقلتين. أنا بقول The population of Shanghai is around 24 million. مدينة شنغهاي في الصين حوالي 24 مليون. بستخدم السيمي كولن. بيجين has around 22 million people. لكن بيجين العاصمة فيها حوالي 22 million people. هنا الجملتين بيتكلموا عن ايه؟ الجملتين بيتكلموا عن the population of 2 Chinese cities. ففي الحالة دي يا شباب بنستخدم السيمي كولن بين جملتين بيتكلموا عن نفس الموضوع. Let's look at another example. I spoke to Omar last night. أنا كلمت عمر امبارح. Semicolon. He want to come to school tomorrow. وهو مش جاي بكرة المدرسة. I spoke to Omar last night. Semicolon. He want to come to school last night. He want to come to school tomorrow. وهو مش جاي المدرسة. ففي الحالة دي بستخدم السيميكولن حاجة بتتكلم عن نفس الموضوع. بسيطة جدا. I like coffee. Semicolon. My wife likes tea. الاتنين بيتكلموا عن حاجات اللي احنا بنحبها. السيمي كولن ممكن برضو خلي بالك ممكن نستخدمها مكان الجويننج كاما. مكان الجويننج كاما. I drank lemonade semicolon. Mariam drank tea. انا ممكن استخدمها بطريقة تانية خلي بالك. انا ممكن اقول I drank lemonade كاما but Mariam drank tea. لو في الرابط الفان بويز اللي احنا قلنا عليها احفظهم بقى for fan and nor
but وعندنا or وyet وso. الروابط دي لو جت اعمل معاها كاما. طب شلت الرابط يبقى تشيل الكاما وتستخدم السيمي كولن. زي I read the book in one evening. قرأت الكتاب في ليلة. سيمي كولن it was not very helpful. لكن ده ما ساعدنيش ان انا استوعبه. على فكرة ممكن اشيل السيمي كولن واقول but بس نجيب قبلها ايه؟ تجيب قبلها الكاما. السيمي كولن ممكن نستخدمها مع مجموعة من الروابط بنسميهم conjunctive adverbs. معلش طول بالك معايا شوي، هم سهلين مش صعبين ولا حاجة. عد عندك يا سيدي. otherwise وإلا، however لكن، therefore لذا، moreover علاوة على ذلك، nevertheless على الرغم من ذلك، thus وبالتالي، besides بالإضافة إلى، consequently ونتيجة لهذا، instead بدلا من، hence ومن ثم. كل دي بنسميهم conjunctive adverbs. لا ما تفرقش، فرق بينهم وبين الفان بويز. انت بتهزر؟ الفان بويز دي ما اسمها coordinating conjunctions، لكن دول اسمهم conjunctive adverbs. او التاني حاضر. بص يا سيدي، otherwise وإلا، however لكن، therefore ولذا، moreover علاوة على ذلك، nevertheless على الرغم من ذلك، thus وبالتالي، besides بالإضافة إلى، accordingly consequently instead hence. ركز في البنكتويشن بتاعهم. I did not finish reading the text. Instead I watched the news. أنا هنا استخدمت instead وقلنا اسمه إيه؟ اسمه conjunctive adverb. conjunctive adverb استخدمت قبله semicolon وبعديه comma. وهقس برضه however و instead و consequently ممكن استخدمها بنفس الطريقة. تعال نلخص مع بعض السيمي كولن. السيمي كولن جملتين بيتكلموا عن نفس الموضوع. أنا عارف يا سيدي إن أنا ممكن أشيل السيمي كولن واستخدم واحدة من الفان بويز، بس هتستخدم معاها الكاما. السيمي كولن أوكي بنستخدمها كمان مع مجموعة من الروابط اسمها conjunctive adverbs، زي hence، زي consequently، زي however، يجي قبلهم السيمي كولن وبعدهم الكاما. أنا بقول مثلا for example Mr. أحمد is an English teacher، بستخدم السيمي كولن. however he doesn't speak English all the time. Mr. أحمد مدرس English لكن للأسف he doesn't speak English all the time. وده كده السيمي كولن. أخدنا إيه اللي نايم؟ أخدنا number 1 الفول ستوب، أخدنا الكاما بأنواعها الثلاثة listing comma، joining comma، bracketing comma. أخدنا number 3 الكولن اللي هي تفصيل بعد إجمال واللي بنحطها في بداية اللست. ودلوقتي أخدنا نمبر 4 السيمي كولن اللي هي جملتين بيتكلموا عن نفس الموضوع. تعالى ننتقل نمبر 5 للهايفن. الهايفن الشرطة الصغيرة. احنا عندنا مجموعة من الأسماء اسمها compound words، الأسماء المركبة. الكومباوند ووردز هي بتتكون من اسمها كده من أكتر من كلمة. احنا بنستخدم فيها هايفن. أول حاجة it's a 6-hour flight to Mumbai. احنا عندنا 6 hour، انا ممكن استخدم 6 hour كصفة للكلمة اللي بعدها. اسمها a compound adjective او الصفة المركبة. 6-hour flight to Mumbai. It's a 6-hour flight to Mumbai، يعني رحلة 6 ساعات. دي it's called a compound adjective. المثال اللي بعده this is my mother-in-law. دي كلمة معناها عارف يعني my mother-in-law؟ your in-law، أهم شخصية في حياتك هي حماتك. طبعا my mother-in-law دي اسمها a compound noun أو اسم مركب بنستخدم hyphen my mother-in-law. يبقى الهايفن بنستخدمها في compound words سواء صفة مركبة اللي بتيجي قبل الاسم، زي مثلا I read a 500-page book. I read a 500-page book. هنحط بين 500 و page هنحط hyphen وهي بتوصف كلمة book. أو this is my brother-in-law، معناها ده أخو المدام أو أخو مراتي. ده compound noun. الهايفن كمان بنستخدمها مع البريفكسز زي x و self. إيه هي البريفكسز؟ اللغة الإنجليزية بتتميز بحاجة اسمها بادئة. ممكن الكلمة أو في بداية الكلمة نحط prefix زي on، زي this، زي n، زي x، زي self تغير المعنى. مش كل البريفكسز بتاخد hyphens، لكن x خاصة وكمان self بنستخدم بعدها hyphen. His ex-wife was promoted. كلكم عارفين الx x كذا. His ex-wife زوجته
was promoted and is now his direct manager. اترقت وبقت مديره العام. His ex-wife was promoted and is now his direct manager. شايف ex-wife. هنتكلم عن السيارات ذاتية القيادة. Self-driving cars may become popular one day. Self-driving cars may be popular one day. شايف البادئة self-driving cars may become popular one day. الهايفن كمان ممكن نستخدمها لما نحب نضيف البريفكس anti-European، بس خاصة لما تيجي بعدها proper noun أو اسم عالم. European يعني أوروبي، anti-European يعني ضد الأوروبيين. برضو البريفكس post 1950. post معناها ما بعد، يعني احنا دايما مصر ابتدت التطوير امتى؟ post 1973. post 1973 يعني فترة ما بعد 1973. يبقى البريفكسز ايه؟ زي x، وعندنا برضو self، وفي anti، وفي كمان post. وده كده نهاية الهايفن. الهايفن بسيطة جدا، بتيجي في الكومباوند ناونز أو الأسماء المركبة. نمبر 2 بنستخدمها مع بعض البريفكسز زي self، وعندنا برضو x وanti وبرضو post. لكن مش كل البريفكسز on ما بتاخدش هايفن، this ما بتاخدش هايفن خالص. كده خلصنا الهايفن. تعال ننتقل للبرنثيسز. برنثيسز زي القوسين كده. البرنثيسز بنستخدمها علشان to add non-essential information. ايه ده؟ انا سمعت الكلمة دي قبل كده. معلومة مش ضرورية. مين هي دي؟ فاكرينها؟ براكتين كاما؟ فعلا البراكتين كاما. برضو زي ما احنا بنستخدم البراكتين كاما علشان نفصل non-essential information، البرنثيسز ممكن تستخدم علشان نفصل non-essential information، خاصة لما تبقى المعلومة دي date تاريخ، name اسم حد، أو statistic إحصائية معينة. Look at this example. The percentage of under 30s doing regular exercise was lower 45% than that of people over 45 52%. هنا أنا بدي معلومة إضافية، بقول إن نسبة إن الشباب أو الأشخاص اللي هم تحت 30 اللي بيعملوا regular exercise وبيقوموا بالرياضة كان أقل من الأشخاص اللي أكبر من عمر 54. هنا حطيت معلومة إضافية ممكن أستغنى عنها اللي هي percentages. نسبة الشباب دول كام، ونسبة الناس اللي أقل من 4 أو أكبر من 45 عام بيعملوا قد إيه. يبقى البرنثيسز بستخدمها علشان أضيف معلومة إضافية، خاصة لما المعلومة دي تبقى date. ممكن تبقى سنة. فلاديمير ميكوفسكي 1893 1930 was one of the most famous poets of the revolution era. الشخص ده اللي اسمه فلاديمير ميكوفسكي 1893 1930 يعني اتولد سنة 1893 وتوفى 1930. حطيت المعلومة دي بين ايه؟ بين parentheses. على فكرة انا ممكن اشيلها، اقول فلاديمير ميكوفسكي 1893 1930. انا ممكن اشيلها، ممكن اقول was one of the most famous poets of the revolution era. يبقى البرنثيسز بنستخدمها علشان نفصل non-essential information زي الكاما، بس لما المعلومة دي تبقى ايه؟ a percentage نسبة مئوية، ممكن date سنة اتولد كذا ومات كذا، او حتى statistic او احصائية معينة. كده احنا خلصنا البرنثيسز. ركز معايا، جمد قلبك، يلا نكمل ونروح للداش. في حاجة اسمها داش او الشرطة، بس هي بتبقى اصغر شوية من الهايفن. يعني عندنا نوعين من الداشز. عندنا حاجة اسمها ان داش وفي ام داش. هما الاثنين الاختلاف في الحجم. الان داش اللي هي صغيرة بنستخدمها between numbers لما بنشوف النتيجة السكور مثلا بتاع الماتش او السكور بتاع اي حاجة. The score is 14-21. ممكن نستخدمها بين عامين. لو انتوا فاكرين احنا كنا حاطين داش في المثال اللي قبل كده. He left from 1953-2016. طب لو جبنا اليرز دي جوست الجملة ممكن نحط البارنثيسز زي ما قلنا في الاكزامبل اللي فات. يبقى عندنا الان داش اللي هي الشرطة الصغيرة بنستخدمها في السكور، وكمان بنستخدمها between 2 years أو عامين أو فترة معينة. النوع الثاني من الداشز اسمه الام داش، والام داش هو أكبر شوية في الحجم. ام داش زي ما أنت شايف كده. This is called an M dash. الام داش بنستخدمها to show a break in a sentence. يعني مثلا أنا بقول حاجة معينة وعملت بريك، عملت فاصل بمعلومة تانية.
Please call your teacher Mr. Ahmed on Friday. Mr. Ahmed ده it broke the fluency of the sentence. الجملة نفسها أو الفلو بتاع السنتنس لما أنا قلت مستر مين أو الشخص مين وكملت الجملة بتاعتي. يبقى to show a break in a sentence. Please call your teacher Mr. Ahmed on Friday. الام داش برضو ممكن نستخدمها للتأكيد لو أنا عايز أظهر معلومة معينة. for emphasis. لو أنا عايز أكد على أي معلومة مهمة جدا أحطها بين الام داشز. Never steal from that store. Never. اوعى تسرق من المحل ده حاجة. Never. It's not just a bad idea. دي مش حاجة وحشة. It's illegal. دي حاجة غير قانونية. شايف أنا جبت الام داش قبل كلمة never لأن أنا عايز أكد إنك ما تعملش حاجة زي كده. It's illegal. عايز أقول لك دي حاجة غير شرعية. يبقى كده خلصنا الان داش صغيرة شوية دي بنستخدمها في السكورز. اوكي لو أنت عايز تقول النتيجة. Number 2 الام داش بستخدمها to show a break in a sentence. أنا ماشي بقول حاجة واعترضت أو قلت حاجة في النص يعني عشان تعترض باقي الجملة بتاعتي. لو أنا برضو محتاج إن أنا أركز على جزء معين بفصل كلمات معينة أو عبارات معينة عشان for emphasis. أنا عايز أقول لك never أوعى تعمل كده. It's illegal. الكلام ده حاجة غير شرعية. الخبر الجميل إن إحنا دخلنا لنمبر 9. عندنا الدوتس. الدوتس دي يا أصدقائي اسمها إيه؟ اسمها إلابسس. اسمها إيه؟ إلابسس. دايما بنشوفها في الكتب والروايات الإلابسس. الإلابسس بكل بساطة أو الدوتس بنستخدمها علشان نقول للشخص إن في جزء هنا intentionally omitted تم حذفه مش عايزينه واضح أو ما ينفعش نقوله أو الكلام ده كله. أنا بدأت الجملة بتاعتي بالإلابسس was really good at public speaking. was really good at public speaking. يبقى الإلابسس بنستخدمها مكان الجزء المحذوف. أنا حذف جزء يعني لسبب ما يعرفه أو خاص بالكاتب. ممكن يكون هو مش عايز يقول الاسم عايز القارئ هو اللي يخمن هو ده أو حاجة معروفة قبل كده. دي اسمها إيه؟ اسمها الإلابسس. تيجي نراجع إحنا خدنا إيه؟ نمبر 1 إحنا بدأنا مع بعض بالفول ستوب. بعد كده نمبر 2 اتكلمنا عن الكاماس والثلاث أنواع إيه هما؟ اتكلمنا عن اللاستنج كاما، جويننج كاما، براكتنج كاما. نمبر 3 اتكلمنا عن الكولن اللي بنحطها في بداية اللاست اللي بندي مثال على حاجة مجملة. اتكلمنا عن السيمي كولن اللي بتيجي بين جملتين بيتكلموا عن نفس الموضوع. اتكلمنا عن الهايفن اللي بتيجي في الكومباوند ناونز او الاسماء المركبة. اتكلمنا عن الداشز زي عندنا مثلا فور اكزامبل الان داش اللي بنستخدمها في السكورز. واتكلمنا عن الام داش اللي بنستخدمها عشان جملة اعتراضية او حابب ان انا ااكد على جزء معين في الجملة بتاعتي. واتكلمنا عن الإلابسس في حذف جزء معين او عشان اقول للقارئ خلي بالك في حاجة محذوفة هنا. يلا ننتقل لنمبر 10 الكويشن مارك. طبعا كلكم شاطرين ما شاء الله عليكم وعارفين ان الكويشن مارك is used at the end of a question. في نهاية السؤال. Where did you go last Friday? Where did you go last Friday? خليني أسألك where did you go last Friday؟ لا احنا مش فاضيين خلينا في الدرس بتاعنا. Where did you go last Friday؟ أنا I stayed at home. طب I stayed at home هنحط إيه في الآخر؟ كامة إيه؟ هنحط full stop. فعلا I stayed at home. Where did you go؟ طب خد عندك الاستخدام الجميل ده للكويشن مارك. انت مش احيانا بتقول حاجة وتكررها وانت مش مصدق. انا ممكن استخدم الكويشن مارك to show doubt علشان تحس انك مش مصدق. Neither was the thief. Neither was the thief. Neither was the thief. مش مصدق ان neither was the thief. ده استخدامات الكويشن مارك. يبقى number 1 to show doubt. number 2 لو انت في نهاية الاسئلة وكل انواع في عندنا WH question في عندنا yes و no question في عندنا الكويشن تاج. اجمدوا يا اصدقائي شويه هانت اهو الاكسكلاميشن ماركس. الاكسكلاميشن ماركس بنستخدمها الجمله التعجبيه بنسميها في التعجب يعني to express a strong feeling surprise or shock. hooray our team has won. hooray ده تعبير بنسميه an interjection بنستخدمه في المشاعر. fantastic you got a high mark. fantastic you got a high mark. طبعا بنستخدمها بعد الاكسكلاماتوري سنتنس او الجمله التعجبيه وهي الجمله اللي فيها سربرايز فيها فيلينجز فيها شوك فيها انبهار اي مشاعر زايده شويه بنستخدم الاكسكلاميشن مارك.
تعال ننتقل نمبر 12 السبيتش ماركس. احنا اتكلمنا عن الكوتد سبيتش او الدايركت سبيتش او الكلام المباشر، وعرفنا ان فعل القول لما يجي في الاول بنجيب بعديه كوما، لكن لو جه في الاخر بقى واحنا بنقفل السبيتش ماركس بنستخدم كوما. احنا هنتكلم بقى على السبيتش ماركس. السبيتش ماركس دي بنستخدمها to quote what someone said. لما نحب نقتبس كلام حد قاله. He stood up and said I wouldn't do it if you paid me $1,000,000. وقف وقال لي انا مش هعمل كده حتى لو تدفع لي $1,000,000. شايف السبيتش ماركس استخدمناها في بداية الكلام. برضو نراجع الكوما اللي بعد الفعل القول. He stood up and said I wouldn't do it if you paid me $1,000,000. نمبر 13 هنتكلم عن السلاش. عارفين السلاش اللي هي الشرطة المايلة. خلي بالكم في عندنا نوعين من السلاشز، في واحدة بتبص لورا وفي واحدة بتبص لقدام. الناس الشاطرة بتاعت الكمبيوتر عارفة ان الباك سلاش دي خاصة في الكودينج، بنستخدمها في البرمجة. احنا هنتكلم عن دي اللي هي بتبص لقدام. السلاش بنستخدمها to indicate or، يعني تديك معنى كلمة or. مثلا when leaving the classroom، لما تيجي تطلعوا من الكلاس روم the teacher noticed that a student had left his or her backpack. هم خارجين لاحظ ان طالب او طالبة his or her backpack. يبقى هنا السلاش او بنستخدمها بمعنى or. ممكن نستخدمها عشان نكون بعض الابريفيشنز، اختصارات، زي مثلا بدل ما نكتب air conditioning او التكييف A/C. A/C بتشير الى الاير كونديشننج، يبقى ده السلاش. اوعى تكتبوها كده، لو انت بتشتغل في البرمجه عارف دي بنستخدمها في الكودينج، لكن اللي احنا بنقصدها في الانجليش او البانكشويشن مارك دي بنستخدمها بمعنى اور، وبنستخدمها في بعض الاختصارات زي AC. اخيرا وليس اخرا هنتكلم عن الاباستروفي. الاباستروفي كلنا بنستخدمها من اول الكيجي، لما كنا بنحذف حرف معين ونحط فوق الاباستروفي. can't احنا بنكتب can't CANNOT، بس ممكن نختصرها ونقول can't CAN apostrophe T. he's بدل he is. اي حرف بيتحذف في الانجليش بنحط مكانه apostrophe. او حتى في النمبرز بدل ما اكتب 1999 طبعا بعمل الاباستروفي مكان 19، طبعا بيبقى واضح انا I was born in 1999. مش بس كده، الاباستروفي بنستخدمها to show possession. مش احنا عندنا حاجة اسمها اسم ملكية؟ This is أو Mr. Ahmed's bookcase is awesome. Mr. Ahmed's bookcase is awesome أو مكتبة مستر أحمد رائعة جدا. أنا قلت Mr. Ahmed's bookcase is awesome. Mr. Ahmed's apostrophe S. Harry's book, boy's coat. طبعا احنا بنستخدم الاباستروفي في لما to show possession أو مع اسم الملكية، وفي نفس الوقت بنستخدمها لما يكون عندي حرف معين is omitted. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اتكلمنا عن ايه النهاردة؟ عرفنا يعني ايه البانكشويشن ماركس، وقلنا هي عبارة عن سيمبلز بنستخدمها في الرايتنج. اتكلمنا عن الفول ستوب، وعرفنا ان الفول ستوب بنستخدمها في نهاية السنتنس، بس لازم تكون بتديني فول ايديا. اتكلمنا عن الكاما، وعرفنا ان في 3 انواع من الكاما. عندنا الليستنج كاما والجويننج كاما والبراكتنج كاما اللي بنستخدمها عشان نفصل النون اسينشال انفورميشن، وكمان بنستخدمها في الكومبلكس سنتنس زي جملة اف. بعد كده اتكلمنا عن الكولن، وعرفنا ان الكولن بنستخدمها لما نحب ندي مثال بعد ما قلت حاجة بشكل عام. There is only one thing left، هناك شيء يتبقى، هو الامل في الله سبحانه وتعالى. اتكلمنا بعد كده عن السيمي كولن، وعرفنا ان السيمي كولن بتربط جملتين بيتكلموا عن نفس الموضوع. اتكلمنا عن الهايفن، وعرفنا ان الهايفن بتيجي في الكومباوند ناونز. اتكلمنا عن الداشز، وعرفنا ان في ان داش اللي بنستخدمها في السكور، والام داش اللي بنستخدمها لو احنا عايزين to show emphasis. عايز اكد اقول لك never do that again. never. it's not just a bad idea, it's illegal. انا عايز اكد على حاجة معينة او عايز ابرز جزء معين. اتكلمنا مع بعض عن السلاش، وعرفنا ان السلاش دي بنستخدمها بمعنى اور او بنستخدمها في بعض الاختصارات. اتكلمنا عن الاكسكليميشن مارك وبنستخدمها في نهاية الجمل التعجبية. اتكلمنا كمان عن الابوستروفي لو في حرف احنا شلناه في الكونتراكشنز في الاختصارات زي I'm, he's, she's، وكمان بنستخدمها في البوزيشن. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش to subscribe to my channel. ان شاء الله هيكون في فيديوز تانية كتيرة جدا. Thank you for watching and thank you for your patience. Goodbye.